السلام عليكم. معكم الدكتور علاء الدين حماد مصطفى، أخصائي الأطفال بمستوصف العجاجي الأهلي بالمصيف، اللي تابع لمجموعة الخلف الطبية، وهي تشمل برضه مستوصفات تبعنا، مستوصف الممتاز ومستوصفين في حي الدرعية، دار الدرعية وصحة الدرعية. طبعا أنا بتشرف إن أنا أقابلكم وأتعامل معاكم ونتكلم عن التخصص بتاعي اللي هو تخصص الأطفال. بالنسبة للشغل إن شاء الله يكون العلاقة بيننا وبينكم علاقة أسرية وطيبة. بنتكلم على الأطفال. أول حاجة حديث الولادة، الأم اللي هي بتوضع طفلها، فبتيجي لأخصائي الأطفال أو طبيب الأطفال، بتبقى عايزة تعرف تعمل إيه وما تعملش إيه. تديله الرضاعة، طبعا بينصح بالرضاعة الطبيعية، وبنبعد عن الرضاعة الصناعية بقدر الإمكان. إن أمكن أقنعها يبقى أفضل طبعا. وبنقول لها في حالة الرضاعة الصناعية إيه الحليب المناسب لظروف الطفل بعد أنا ما ببص عليه. وطبعا بفهمها إزاي تحافظ عليه وتحافظ على نظافته وتتعامل معاه في النوم وفي الحمام لما تعمل له شاور وياخد حمامه. بالنسبة للقصة بتاعت حديث الولادة دي بنبدأ بيها مع الأم، وخصوصا لما تكون هي أم أول طفل ليها، فبتبقى في نوع من أنواع الغموض، فعايزة تتعرف على إزاي تتعامل معاه تعامل طبيعي. كمان بنفهمها إن في تطعيمات للطفل، هي غالبا لما بتكون في المستشفى بتطعم ضد الضرن والكبد بي، ده عند الولادة أو أوائل في أول أيام عمره يعني. بتيجي بعد كده في تطعيمات على 2 وعلى 4 وعلى 6، ودول زي بعض يعني، نفس التطعيمات بتاعت 2 و4 و6 دول احنا بنطعم ضد 8 أمراض اللي هم شلل الأطفال، الدفتريا، التيتانوس، السعال الديكي، المستدامية النزلية، عندنا البكتيريا العقدية الرئوية، عندنا الروتا. دول 8 أمراض بيطعمهم الطفل عشان نحصنه على 2 وعلى 4 وعلى 6. نيجي على 9 بيطعم ضد الحصبة، وبعد كده بيطعم سنة ونص وسنتين، وإن شاء الله لما يدخل المدرسة ويكون صحته كويسة بيطعم تطعيم دخول المدارس. كمان بنراعي مع الأم متابعة نمو الطفل، بنشوف هو اتولد عنده كام كيلو وبعد كده زاد قد إيه، بحاجة اسمها فولو أب أو متابعة. وده مهم جدا عشان الأم كمان تبقى مطمنة إن التغذية بتاعتها سليمة، وإن هي ما بتعملش حاجة خارج نطاق الطبي أو الصحي للطفل. كمان بنشوف لو في طفل في الصيف أو الشتاء في أمراض متعلقة بالصيف زي أمراض النزلات المعوية، بنتابع مع الأم أمراض النزلات المعوية. في الشتاء بيبقى أمراض الجهاز التنفسي، الزكام والبرد والكحة والالتهابات الرئوية والتحسس والحساسية. كمان بنشوف الطفل لما يكون داخل المدرسة وبيرفض يتغذى في البيت، فبرضه بنهتم بالإيه، بنقول للأم تعمل له إيه وتدي له إيه وياكل إيه. الأكل اللي نبعد عن أكل اسمه الجانك فود. الجانك فود اللي هو الأكل اللي بتاع السوق اللي كله زيوت وسموم ومواد حافظة. كمان بنتابع مع الطفل سلوكياته النفسية. يعني الأم دايما بتيجي تقول لي الطفل ممكن يكون منطوي، ما بيكلمش حد، ما بيتعاملش مع حد، فبرضه بننوه وبنفتح الطريق للأم إن هي تتجه للأخصائي النفسي، يعني كاسترشاد وترشيد وتوجيه الأم للطريق الصح في العلاج. لأن ممكن الولد ما تاخدش بالها منه، يقعد يكبر وفي الآخر نفاجأ بأن هو عنده انطواء أو عنده حاجة اسمها توحد أو عنده. فبرضه الجزئية النفسية للطفل مهمة عندنا، وبنحاول إن شاء الله نبقى نرشد ونوجه الأم لذلك. وفي الآخر إحنا بنستقبلكم وأنتوا ضيوفنا وزوارنا، ومرحبا بكم سواء كقطاع خاص يعني بشكل شخصي، أو اشتراكات التأمين
والتغطيه التامينيه موجوده، وكل الشركات احنا متعاملين معاها. فمرحبا بكم، كل سنه وانتم طيبين، وتشرفونا ان شاء الله وتنورونا. الدكتور علاء، اخصائي الاطفال بمستشفى العجاجي الاهلي بالمصيف، وشكرا.